On New Year's Eve, Saleh, his wife, and their three children were expecting a triplet, three baby brothers. But on January the 1st, 2015, Saleh's life changed forever. His wife died in childbirth. 2 weeks later, he lost one of his newly born. من الأيام حسينا بالولاد صار معهم إسهال واستفراغ مفاجئ، يعني ما شغلة 3-4 أيام توفى خالد. كان هو يعني أضعف واحد بأخواته، تأثر قلبي كثير عليه. صارت ما عندي أول صدمة الكبيرة هي زوجتي طبعا، والزوجة ما بتتعوض يعني، وانصدمت بابني. بس أنا برجع بقول الله لا أعطى والله بياخذ، هذا المكتوب له بالدنيا. هلا 20 يوم بدي يعيشوا بده يتوفى. Help had reached Saleh and his family early, but more poured in after his tragic losses. كتر خير الله انه في هيك جمعيات عم تشتغل يعني لاجلنا، وهلا عم يعملوا لنا خيمه لا فيها لا مطبخ ولا فيها شيء ابدا، اوضه وبيقعدوا فيها ونظافه وكل شيء، بنعمل لها شبابيك وشيء مرتب. يعني عم يأمنوا لنا شيء يعني ما لقيناه بحياتنا، يعني مثل الحليب، الحفوضات، هاو كلهم عم يتأمنوا، أدوية. اللي بيخليني عم بوقف معهم انه الاولاد عم يكبروا وعم ينموا وعم شوفهم هيك يعني مفتحين وكل شيء، وهذا اللي بتمناه الحمد لله، واني بضل حدهم ما بتخلى عنهم بحياتي.